السلام الله عليكم أصدقائي، فيديو جديد مع تطبيق. اليوم هو تطبيق أكثر من رائع، تطبيق لمشاهدة جميع مباريات كأس العرب، تطبيق يعمل بدون تقطيع. غادي نحتاجو downloader الخوت كالعادة، وال downloader اللي ما عندوش الخوت كنحملوها من متجر بلاي. كذلك نحتاجو تطبيق ديال سيد launcher لإظهار التطبيقات. المهم باش منطولش عليكم، like واشتراك وفعل الجرس، ونبداو كتابة كود ديالنا اللي هو 7 9 8 8 9 5 8، كنعطيوها go. like واشتراك وفعل الجرس باش ديما توصل بالجديد. طبعا التطبيق ديالنا الخوت كيحتاج الى كود التفعيل. كود التفعيل غادي نجبروه اول تعليق. كنتسناو هنايا 5 ثواني حال ما تبان الايقونه الزرقاء ديال التحميل، راه جد سهل تحمل منه التطبيق. كنضغطوا على الايقونه الزرقاء وبسرعه على بعد ثواني كيبدا يتثبت معنا، تحمل معنا التطبيق. كود التفعيل ديال التطبيق هو كود سهل جدا، غادي نخليكم اول تعليق. تطبيق ممتاز جدا، يحتوي على مجموعة من القنوات لمشاهدة كأس العرب حاليا، فهي بجودة ممتازة وبدون تقطعات. ما عليك إلا أن تستفيد من هذا التطبيق الرائع جدا. هنا كيتثبت معنا التطبيق، كنعطيوه تم وكنرجعو نعملو delete. ايوا الخوت، والتطبيق كيف ما كتشوفوا تطبيق رائع. اذا عجبكم الفيديو like واشتراك وفعل الجرس. هنا كنتسناو حال ما يتثبت التطبيق، تم كنعملو delete. كود ديال تفعيل التطبيق غادي تجبروه في اول تعليق الخوت. تحياتي لكم في فيديو جديد ان شاء الله. متنساش like واشتراك وفعل الجرس. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.